لك انا لسانك وصلك يا فهمت ولا؟ انا مالي غلطان عصام، مالي غلطان. بعد عن اخوك. لك بدي علمه شلون يحكي بأدب مع مرتي. شوفوا لا، انت مالك موني على مرتي، انا مكسر لك راسك يا كلب. انا مالي غلطان ومرتك اللي مالها مرباية ببيت اهلها. لك خلص ولا؟ عم تضربني يا عصام؟ عم تضربني الي؟ ومكسر لك راسك كمان. تنكسر ايدك. ماشي يا عصام. ماشيين من زمان كان بده اياها. شوفوا لا، اذا بتفتح تمك رح كمل عليك. ها؟ انا هيك ربيتك؟ اسألي هذا يلي ناقصه ترباية، خليه يعرف من يوم ورايح كيف يطول لسانه على مرت اخوه هالقليل الادب. انا ما رح فوتك، ابوك لازم يعرف انك ضربت اخوك. قولي له كمان ليش انا ضربته وشو سوى معي مع مرتي هالقليل الادب. ربي منيح يا ماما، ربي منيح، حسن ماشي ربي لك يا من اول وجديد. ماشي يا عصام ماشي. ليش لابسه ملايتك انت كمان؟ خدني لعند امي. لك شو صار لك؟ شو بكي؟ عم لك هلا بتاخذني لعند امي هلا. لك شو بكي لطفية جنيتي؟ والله ما بنام هون اليوم والله. لك طولي بالك يا بنت الحلال. على لك خدني لعند امي هلا هلا يا انا بروح لحالي. ها؟ عم تضربني يا عصام، عم تضرب ابو العز. والله لا اقول لابوك والله. يلا امشي. شو علي يا عصام؟ شو علي؟